شي وحدين البارح طلعوني معاهم في التيك توك في واحد ال live، جزائريين ومغاربه، وباغيين يحاربوني بواحد الطريقة اللي باغيين هما. كيقولوا لي علاش كتهضر على الجالية المغربية وما كتهضرش على الشباب اللي كيهجروا من الجزائر واللي كيهجروا من المغرب، شنو السبب اللي كيهجروا به؟ خويا المغربي، خويا الجزائري، زعما انت ما عارفش بان الجزائريين كيوصلوا لاوروبا ب 25 مليون؟ واش ما عارفش القضية هذه؟ واش بلادكم فيها الحرب؟ واش بلادكم فيها الجوع؟ واش ما عارفينش بان الشباب المغربي كيطلع ب 10 المليون وكيطلع ب 8 المليون وكيطلع لاوروبا بدون تكوين، بدون صنعه، بدون حرفه، وكيطلع لاوروبا؟ وكتشوفوا نتوما الشباب اللي كيخرجوا في انستغرام وفي التيك توك في اوروبا، هما اللي محرضين الشباب في المغرب، هما اللي محرضين الشباب كيمشيو يموتوا في البحر، هما اللي عاملين لنا ضجه في المغرب، هما اللي ما كيخلوناش الشباب يكملوا الدراسة ديالهم، هما اللي ما كيخلوناش الشباب يتكونوا، هما اللي عاملين لنا الفوضى في اوروبا باش كيحرضوا لنا.